هو ده كده اتعمل. احنا عايزين نعمله على سكتش 2D، بنعمل المساحة التلاتة بتاعته والإيزومتريك والكلام ده. ندوس فايل، ندوس ميك دروينج اسمبلي، ندوس A3. هو مطلوب مننا إنها تكون A3. ندوس OK. هو بيجيب لي هنا باي ديفولت المساقط كلها بتاعة الشكل، المسقط الفرونت والرايت والتوب والباك والليفت وكل حاجة، والأيزومتريك والدايمتريك وكل حاجة. احنا هنجيب ده كده، ده السايد، وهنجيب ده كده رايت، وادي البوتوم، بس احنا مش عايزين البوتوم، ويروح هو جايب لك ايزومتريك. الحاجات دي يعني ممكن نغيرها. تدوس سكيب وتختار الحاجة اللي انت محتاجها. أنا ده ممكن تشيله، تدوس ديليت. احنا عايزينه ايه يكون موضح شكله ده مثلا، اللي هو الدايمتر. والبوتوم مش عايزينه بوتوم، عايزينه يكون توب. بس نشيل ده الأول. تجيبه في المكان اللي انت عايزه. أنا ملاحظ إن الشكل فيه داش لاينز مش باينة. احنا عشان نبين الداش لاينز ماشي، عشان نبين الخطوط اللي مش باينة اللي في النص دي، ونخلي الحاجات اللي المفروض تتعمل داش لاينز أو سنتر لاينز كده. هتضغط ضغط على أي مسقط ايزومتريك حتى، تختار display systems، تختار اللي هي headlines visible، الحاجات اللي مش باينة تبان زي ما انتوا شايفين في دي. تمام. في الايزومتريك شكلها مش لذيذ يعني. نعملها هنا، دي اللي احنا محتاجينه عشان يبين إن في جلب في النص. تمام. المهم هو في التلاتة. شوف عموما، شوف الحاجات اللي انت محتاجها واعملها. بس عشان نجيب حاجة تاني، نكتب الدايمنشن دي الحاجة المهمة، يعني ده اللي هيطبع، ده اللي احنا هننزل بيه تحت الورشة عشان ننفذه. المفروض إن يكون عليه دايمنشن، هتكتب الدايمنشن بتاعتك زي ما انت. حاجة تاني، عندك الجدول ده ممكن تكتب فيه، ممكن تكتب فيه اسمك، ممكن تكتب فيه التراكم. ازاي نعدل في الجدول؟ تجيب على الشيت دي، تجيب edit sheet format، تروح تكتب اللي انت عايز تكتبه في الجدول. تمام. في الجدول احنا هتدوس على فورمات واحد دي،
شيت واحد وتعدل في الجدول زي ما انت عايز، تكتب الابعاد، ترقم، تكتب اللي انت عايزه، ممكن تمسح الجدول ده وتعمله من الاول. ده الشكل بتاع الرسم. ظهرنا الحاجات المخفية، ظهرنا ده مناسب. عايز تكمل دلوقتي زي ما انت حابب، ظبط زي ما انت عايز. اعمل، جرب توصل أي حاجة قدامك جربها. أنا شايف إن الرسمة صغيرة، عايزين نعمل لها سكيل. عشان أغير السكيل بتاع الشكل، دوس رايت كليك، دوس بروبرتيز، خليها كام؟ يا 1 ل2 أصلا. لازم تعمل الخطوة دي، تعمل مثلا 1 إلى 1، تشوف هتكبر، ممكن تظبطها. ممكن نشيل الأيزومتريك، نشتغل على الرسمتين. ممكن تعمل أيزومتريك وال في شيت لوحده تاني. زي ما انت حابب. كل حاجة قدامك ممكنة. في نقطة تانية مهمة لازم تعملها، عشان في خطوط بتكون يعني خط زي ده ميكونش بالشكل ده. بتدوس كليك يمين، بتدوس تانجنت ايدجز، بتدوس تانجنت ايدجز ريموف، هيشيل لك كل الزيادات، كل الحاجات اللي هي مش لازم تكون موجودة. في حاجة تانية برضه مهمة، حوار السنتر لاين بتاع الدوائر. حوار السنتر لاين تحدد دايرة، دايرة لا، اللي هي قصدي سنتر مارك، سنتر لاين. مش عايز على الدايرة الكبيرة، أنا عايز على دي. أي دايرة قدامك عايز تعملها سنتر مارك. أظن إن كده الشكل تقريبا خلص. عايزين بس في حاجة تانية عند الطباعة عشان يكون الخطوط واضحة.
هتدوس على اوبشن، هتدوس على دوكيمنت بروبرتيز، وهتجيب هي لاين فونت، هتخلي السوليد من 0.7، دوس اوكي. هنا كبير عشان نقرب منه. عايزين بقى بس على استخدام نور ايش مثلا احنا كده يعتبر خلصنا كل حاجة. عايزين نطبع بقى. نطبع ازاي؟ المفروض بقى هتسيب بس دوس فايل سيف از PDF، سيف از PDF مثلا على الديسكتوب، هخليها في الفايل بتاعه. PDF المفروض هيطبع يكون بالشكل ده. المفروض بقى تعدل بقى شوية تعديلات. المفروض يكون البعد ده نازل لتحت. أي حاجة بره الفريم ده ما بتبانش في الطباعة. أي حاجة بره الفريم ما بتبانش في الطباعة. يعني ده هيجي شوية كده وده هيجي شوية كده. ظبط نفسك. بعد كده تعمل كنترول، يعني ده كده المفروض يكون كده، أو كمان شوية لتحت كده مثلا. ده المفروض يكون جوه. بس هتسيب تاني. ميظهرلكش.